أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، وإنما جاء به حق من عند ربه. استفتحنا بذكر الله وآياته وهو خير الفاتحين. اللهم ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين في أمر ديننا ودنيانا وآخرتنا يا أرحم الراحمين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء، ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وفاطرنا ورازقنا من الشاهدين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوات ربي وتسليماته تترى وتتوالى إلى يوم الدين. إخواني الأكارم، أحبتي الأفاضل، عمر بيت الله، في هذه الليلة المباركة وفي هذا المجلس الملائكي الطيب، سلام عليكم جميعا ورحمة من الله تعالى وبركاته، وتحية من عند الله مباركة طيبة في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. اللهم اجعلنا جميعا منهم. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب. أسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذه الخطوات الطيبة نحو هذا المكان المقدس، بيت من بيوت الله عز وجل. رب سبحانه وتعالى أن يرزقنا من هذه الحلقات نورا وهداية وشفاء وبصيرة، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. إذن ازدركنا مع موضوع الموت، تذكرة الموت. قال الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، يعني قشرنا المؤقت، قشرنا الظرفي، قشرنا يعني قليل الزمن، يعني سرعان ما ينتهي، سرعان ما يتلاشى، سرعان ما يفنى.
يعني ويرحل الإنسان إلى ربه سبحانه وتعالى. يعني الدنيا ما هي إلا أيام معدودات، أيام معدودات ولحظات منزورات، سرعان ما يلقى المرء ربه سبحانه وتعالى. يعني لا حد سجن السين شيء قمز يفصل بينه وبين الموت، وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على الله يسير. وإنما ديك الحقيقة اسمها قشرة حقيقي، قشرة يعني قطعي، يعني لا مناص ولا مفر منه، ولا تحدد تنجم مرض استمتانت ولا تنج وقاية ضد الموت ولا يؤمن ضد الموت. قال كان نزوايس إن شاء الله مصير محتوم كلنا إليه سائرون. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. قال شيء كان في قافلة يعني ولسين كل حد يمر السين الماضي وطا من تلك القافلة من ذلك القطار. يعني كل حد لا يعني يتوفاه الله سبحانه وتعالى في الأجل المسمى، وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. كتابا مؤجلا يعني إلى موقوت بأجل. المد يسوي الأجل يعني ذلك معلوم عند الله سبحانه وتعالى. إذن يرد إلى يعني نقطة مهمة جدا. الموضوع كله عبارة عن نقاط، كله عبارة عن يعني مواعظ وعبر يعني نستفيدها و يعني نتعظ بها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا بهذه الآيات. يرد إلى موت الأشقياء والعياذ بالله كما ترون في هذه الصورة. قوله سبحانه وتعالى إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. نبين في الحلقات الماضية أن الناس فريقان، قاعد نتعشى مارو نرعاش في الماضي نرعاش في المستقبل. لحظات نتمدنت لنا على قسمين اثنين لا ثالث لهما. الشيء القسم في ثلاثة، إما إلى جنة وإما إلى نار. رب سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل الجنة. طبعا بين بأن أهل الجنة أو السعداء يعني رب سبحانه وتعالى يتزنس ملائكة الرحمة. يعني لحظات نتمدنت يعاينون مجرد تفرغ النفس خلاص، يعني هذه فرغ من العالم الدنيا، هذه فرغ من عالم الجسد، هذه بدا يركب الملائكة عيانا، بدا يركب ملائكة الرحمة. سنجازنا رب سبحانه وتعالى في أجمل صورة وفي أبهى حلة. سنغير رب العالمين المنظر ني مشيتو لحظتني دايما استقبال ني مشيتو أعظم استقبال مشيت نبين، وأعظم لحظة وأجمل يعني حدث في حياة الإنسان هي اللحظة تنتنس تربي قبل سيس بتربي رضا غس رب العالمين يعني يريد من السعادة. أجمل لحظة مشيت نبين لا تعديلها يعني أي لحظة في حياتي كأنه يعيش يعني مش قابل مناسبات لحظات جميلة في حياته والتسنت الدولة القرب يعني لا تساوي شيئا. تسنت اللحظات نتمنى ربي سبحانه وتعالى يقبل نفسه مش إنه يعني يستبشر ذلك السعيد رضي يفرح وتسلم عليه الملائكة من الله سبحانه وتعالى الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. يعني خلاص يا سنين تستت الشيء قنص الخوف التعايش في سلام مطلق. بداية يعني لحظات تمتنت كذلك فترة البرزخ فترة إلى اسمها جارة تمتنت قيام الساعة، وكذلك تختم بعد بسلام. مش إنه يحكي رب سبحانه وتعالى عن سيدنا عيسى عليه السلام والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. هو غير سيدنا عيسى عليه السلام، هو غير سيدنا يحيى عليه السلام، وإنما كاع السعداء ربنا يجزيهم جميع السعداء جميع الصالحين كعوسي يقول يا ربي كعوسي صفرا كعوسي توب كعوسي ريقلي بانس يموت ضمبارش يموت مقبول يموت نظيف القلب ونظيف الصحيفة. سبحانه إذن اسمها يعني ينبغي علينا جميعا أن نسعى لتنظيف قلوبنا. ربنا صفى ولا من الغزاء. بعد ذلك بياض القلب ينعكس على بياض الصحيفة. إذا الصحيفة استملت يعني خالية من الأوزار وخالية من الذنوب. إذا يتوني يعني من الصنف الأول أي صنف السعداء، صنف يعني السعداء. وأما الصنف الثاني مرة كانوا تحاولوا في الصنديس رب سبحانه وتعالى يفصل ديس كثيرا في القرآن. أنا أعني السمع رب سبحانه وتعالى عن موت الأشقياء وجاء يعني أكثر بكثير مما تحدث الله عن موت استغفر الله أن يسمع ربي عن موت الأشقياء من حيث الآيات بشكل بينما، وجاء من السمع ربي عن موت السعداء. هم خطر يعني موت السعيد اللي تعين يعني ديك المعاناة واللي تعب يغلب، وإنما يعني ما هي إلا لحظات يعني ترحل تفغ الروح تولى ما عانى في سكرات وخلاص بعد المعاناة بسيطة جدا بعدها من نادز الله رب سبحانه وتعالى وليت إلا الخير وإلا السلام. والعلماء يفسرون يعني في سورة النازعات تفسر قوله سبحانه وتعالى والنازعات غرقا والناشطات نشطا. لو تفسر العلماء الناشطات نشطا هي الملائكة التي تستل أرواح السعداء اسمها تبين طموني بكل سهولة بكل يسر يعني مش يقارب ندمون تفيقي ماس الدرجي ماس إلا في عالم الملائكة
إذا في عالم الأرواح، الأرواح السعادة اللي نلقى معاسن يعني مع ربي سبحانه وتعالى أغني السنة كاع عاوسي سبقنا في الخير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. يعني السنة ربي معاسن في فترة البرزخ وكذلك في فترة يعني بعد قيام الساعة. وأما يعني المشكل العويص والخطر الأكبر تمتد الأشكال السبل والعياذ بالله. لماذا؟ لأن اسمه قنحة شقي يعني عاصي، قنحة مذنب، قنحة كافر والعياذ بالله. لحظات تنتس ورب سبحانه وتعالى يتزنز يعني ملائكة الرحمة ويتزنز ملائكة السعادة، ولما تزنز ملائكة العذاب والعياذ بالله. إذن رب العالمين يقول الزمانية يقول اسمه يقول ملائكة الصغار بالصورة نص ماشي زوج بحيث يعني الدنيا الله يصر خلاص يعني بدينا في يسولك ملحية بصح انت لا يفرق يعني باش نفرق بين عالم الجسد يفصل الدنيا اللي تعيش في عالم آخر. لازم انت قبل من انت ولي السنتين صار انا في عالمنا وانما انبروش انا في عالم آخر. وختني مش من اللحظات تمدت مجرد الروح ستتفرق يرقب لها يرقب ملائكة الشقاء. طبعا ناس يسقلوا ناس ستيتا يضربون وجوههم وادبارهم ابدا تقررت يعني ابدا. طبعا ذلك الشقي مرض تحاول يدافع في منس قرص الوجه قرص يعني تحاول يبرد دمس. سمي بعض هذه الصور مثل ما يحدث تماما لعصابات المجرمين لما يقبض عليهم متلبسين يعني عصابه ارهابيه مع عصابه اجراميه اسمها عصابه مخدرات. تخيل كاع نرقل اسناس تطفن القباضات تطفن البراج نكتمدين كذا بتسني تصارى في تلك اللحظات يعني ماشي قارع يسقطون على ايديهم واش شخص اللي بدات تسوي في بدايه الامر ابدا تحاول تدافع في منزل بصح نكتفنا نسلسل اتناول والعياذ بالله الى السجن الى ما شابه ذلك. تصور عباره عن تقريب للصوره كل خطط لك انا يعني عصابات توظفت هنا وهناك. في الحقيقه ربي تقرب من الصوره بدات تصارم في لحظات الموت. اذا مثل ما يحدث في الدنيا لعصابات المجرمين لما يقبض عليهم متلبسين تكون رؤوسهم منكسه مستسلمين للقابضين عليهم يحاولون نفي التهم عن انفسهم بكل الوسائل. مشينا تفت مستسلمين تبجنا الودين يعني مشينا دمزوا ردي هذه السوس مستجر بلا سوسم ابي تحاول يدافع مصح طبعا يعني دسني جونارمي كذا سندبي دوسين سلوك كاع تولي مسجل بالصوت والصوره خلاص يحسن باللي جنت خلاص يعني مش قارة السوسم استنتج ربي بالعالمين السوسم. اذا باش نرقب على هذه الصوره يعني ما هي الا تقريبا القنشره يعني بسيط جدا ونصار لحظات تمدت. ربنا عافى من هذا المصير خص يخبر منك موت نيا في الطريق والعياذ بالله موت نيا ملائكه العذاب يصغر بيحطوا لك السوالف مثلا رقب واش اسمه يموت يعني والعياذ بالله عاصي الفاسق الصغير بدا يركب يعني في تلك الفتره. طبعا مش نتكلم الموعظه ومش كنسنوا هكا ولا ما نتكلم الموعظه يعني نطلب ربي اسمه دعاء خالص وضارع مع الجهد والعمل في الميدان كيف هو تمتد سوا طريقته سبتها بالتوبه النصوح الى الله سبحانه وتعالى. ان توب يعني تلقى حد يسنف في ماسك معصيه ترطل يسنف في ماسك قنشران يعني يقندوسي زمتير يكلمات زمتير يقول حد زمتي سمح اسمه انصف يمنغ يعني ونقي صحائفنا باش كنزور ربي سبحانه وتعالى ونموت سعداء ان شاء الله. اذا يعيش الشقي الغافل خائفا من الموت هاربا منه يشمئز من ذكره يرعب بمجرد سماع اسمه. سميتوا الحياه الغافل الشقي يعني لو استفدت الله يسلم في ماس باللي جيت يعني مش قالوا لي قبل السبدر تمتات ولا السوي تمتات ولا يشمئز من ذكر الموت. يبرد يرب تحاول تسميتوا بس يرب السمتات بصح في الحقيقه لي زوغايس بلا مغدي فقط. اذا لانه عليم بما قدمت يداه يتخذ جميع الاحتياطات حتى لا يموت كانه يفر من القدر المحتوم ولكن يعني هيهات ان يفر احد من قبضه الله سبحانه وتعالى. مش نحكي رب العالمين سودين يعني يهودا السن في منسب اللي جيت السن في منسب اللي عصات سمنا الدفع يعني والغسن ناس انت بدات تمتت وكذلك تتجه كل احتياطات يعني اضرب ونستمتت. الله تعالى قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. لأن ربي يستوى المعودين قال يعني مثل كنت تدعون بأنكم شعب الله المختار تدعون بربي قبل غفوان أو نجيك تعامل الخاص صح منا تمتت. رب العالمين ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. اسم الجبل يولي كنت تسمع الميزان هذه السنة الاسم بدأ قحدا واللي قبل أذكار تمتت واللي غير تمتت البشر حفتو يساوى سبيت الموضوع تسوي في أي موضوع ويساوى تمتت. تقول والعياذ بالله يعني علامة شقاء تسول سبيك الحضروني
سبوا الحاسبه حتى نديني لابد اللي تحسها اللي مريقل تحسها قد توصل لما خربش تحسها يعني ولي مستعد للقاء الله عز وجل. بس المؤمن بالعكس السعيد يرجو من كان يرجو لقاء الله ويتمنى تمدد زغن سيوى النبيين وهو السعيد قال سارة مش تمدد بس في نفس الوقت يتمنى دي لقاء رب العالمين. هذا خطر يعني جاجس تحسها بلي صافي سبلي دون ضيف الشيء حد يديس ولا يقول حد يبنغ معاس ولا يقول حد يشاس الحقص يسمني إذن يرجو لقاء الله سبحانه وتعالى. إذن والعكس مرة قل حد شاقي غافل السنة يجوني السنة الموطخ بالذنوب والمعاصي أدين ربي ولا تجدنهم أحرص الناس على حياة ولين ربي على الحياة على حياة المهمة يعيش في أي وضعية وكان يتمرمد ولو كان يعني الانفتاح والتكركيبة الصح واللي غير سليمت وسط درت مدات وسط فكر ديت مدات كاع شي نعطوني مهم نقطة مهمة جدا لازم لازم يستفر تمدات تسمى الأصل اللي خشاع الأصل اللي يقول اللي حسبي ما ناس غادي راجع شي بارك الله فيك إلا وصل الله يصل غير يسد درت تمدات تزهدتش شي باش حنا بالمريض اللي والسوا اللي تمدات فهمتوني كشرا يعني خاطر جبنا بنادم اللي تستسيسي ماس وتجد أنهم أحرص الناس على حياتهم. ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة ولكن الذين ربي وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعمل. اسمع وسي مشرك وسي كافر يعني تقول بس باللي مادام لا يطول العمر شغل يدهن السمتات ولكن مادام نهاية التمدد مادام نهاية لقاء الله سبحانه وتعالى هذا بنادم يعني يوهم نفسه يعني قال يتوهم نفسه كأنه لا يموت كأنه ازدي غادي عاش قرش بكل تعاش 1000 سنة نهاية استمتن سمتن ديزيس اسم السؤال ماذا بعد الموت متى بعد التمدد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. دائما نوصل مع هذه الآيات اسم الآيات اللي استوت يعني عن لحظات موت الأشقياء وهي من طبعا من أصعب اللحظات ومن أخطرها فنمشي ربي تركز يستوى في كثير من الآيات في القرآن الكريم. قل الله سبحانه وتعالى وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحت شيء ليت تفكر ليت تسوي وسطه ذلك الشقي لحظات تمدت استثمار سكرة الموت. سكرة الموت يعني لين يتفت من تعب ومن نصب خاطر الملائكة داس المرض بين السات الملائكة باسطوا أيديهم السيت في نفاس نسيت كيف يتغير رب العالمين لازم بين الروح سمي سكت العمقات وهذا ما يفسر به العلماء قوله تعالى والنازعات غرقا. نازعات غرقا يعني توبيا صدر الروح اصلا من الغرق يعني من العمق سيقول العمقات يسد تغير بدا تكرر الدم نضاك الريت اللي تويل اللي تزغى الصغير بالطريقه لحظه يعني اللي يركب لا يعاني مشينا ديما تعوض باللي عالم الاحياء بينا المعس تول طمطوط تول طراس ويركب ولا حيه بس حتى اللي يركب اللي تعاشى يقول عالم كاع شكون نلقى هذا عمر من سنين قال حتى ما يجوا مني نغسي ونغي زكا خلاص يعني مجرد الروح استفغيا اترقم جلتها هاميه دا منيتو شي يرسل الستر بس خلاص يتعاشى للفغي الى عالم اخر. إذن يقول الله تعالى وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد يعني تفر سمينا طور الشقي يفر من الموت يرد السمتين يجب كل احتياطات يتحاول يسمع الناس من هذا الموضوع. إذن تبدأ سكرات الموت العصيبة على الشقي العاصي قد كان في الدنيا يحيد ويهرب منه ويتخذ جميع الاحتياطات للنجاة من براثنه. طبعا بلاد ما احتياطات قال حتى المسلم إلى مأمور تكون احتياطات والتمتيت بس في نفس الوقت يعني بلاد يتعلق ولسه الاحتياطات مي خاطر كنت تجد 1000 احتياط مليون احتياط مالك الموت تزيس اجدب بي ولو كنت سليما ولو كنت محصرا ولو ترود ديك التمديد ولو تريد في برج اينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في برج مشيدة. اذا على سياسة النعام قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم شريتوني سمني بخصوص العامة سياسة العامة إذا جت التفسير من بعيد اسمها كناية عن الخطر تقبل الخطر نقل الحيوان سياسة من بعيد عوض ترولنا تجي التصرف مش كتمنع سين صيادني أتبت سكرم تبجي سيما تمرتنا تسكرم تيبل البوليس خلاص تقول بس اللي مادام تسكرم تبجي مادام تيترقب أي العدو نظام كسمه زيديس تسمي تبي تسمى ثاني سياسة العامة الشقيق انت تتصارع صح اسمها تم انت تساز عوض مرض كل وسائل كيف هذا ادي مت سعيد كيف هذا عاد تعيني اللحظات تندس وكذلك ما بعد الموت انت بالعكس اللي تفوفيله يا رب الضروال تجي من سويسين يتهرب يعني يتتر معاصص خي ستيمنس اللي وسيله السيفمنس لما نلطخ الشوط الله يصر هذا الستيمنس اللي قالوا ما درنا والو الجو لا حاجه ستو بالتميد نصف ولا وسيت زكاه ولا وسيت شمراس الشمس خلاص يعني مقصود يخرج مثل التعاشي في الاوهام يتول بس بين امريكا ولا هاي بصح في قرارات نفسيه يسمي يخرج مثل الشيء يخرج مثل واش نغلا يجرح يخرج مثل نسامح يخرج
نطلب ربي سبحانه وتعالى أن يرزقنا توبة نصوحا قبل الموت. تبدأ ديس وإنما السؤال كيف نموت؟ كانت يعني تحاول أن نتناول كيف يموت الإنسان وكيف يموت، يعني الوسيلة طريقة تعددت الأسباب والموت واحد. يموت نغدا دليل كاع يعني بنادم يجوا يقدر ربي حادث مرور يموت نسنا بمرض، لا تهم طريق كيفية الموت، ولا يتهم بنادم كيف الحال اللي يعدس في لحظة الموت. إذن المؤمن السعيد مش نعطوه لا يتمنى الموت لنفسه، لأن طول عمره فرصة للاستكثار من الخيرات والزيادة في الطاعات، وإنما يكون مستعدا متشوقا للقاء الله سبحانه وتعالى في أي لحظة. ممكن الحقيقة نطور بنادم يعني لا يجوز له شرعا يتفرض يا رب مش ليك تمتد. النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث: لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به، فإن كان لا بد متمنيا للموت فليقل النبي صلى الله عليه وسلم سنة الحديث: اللهم أحني ما كانت الحياة خيرا وتوفني ما كانت الوفاة خيرا. أنا حفظه الدعاء يحضر ما يتحس الصدور يتحس به يعني ربما يقول على توفته عشان نسيو المرأة عن أمنا مريم عليه السلام، يقول على توفته الجنس مثلا، يقول على الطعر بالعربي، يعني يفوض الأمر إلى الله سبحانه وتعالى. يا ربي حي، يا ربي حي ما علمت حتى تسمى الحياة أغانف أحين يا رب تسمى يا رب العالمين، يعني تمت تغنف تغني بالنسبة للشيء تفتينا ودق الغفر وش عصر فتوفني، يعني أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا. أنا حفظها من أول دعاء لو سجهز يا رب وش ليك تمتت أدرى حصل الدنيا تدرى حصل المشاكل أدرى حصل كذا تويسي بالله نصبرني الصبر الساعة تلك المشاكل وتلك الأزمات وتلك المصائب، بالعكس يرني يصل بدرجة الجنس كل اسمه أساس الشرب العالمي نعم مثل الجنس يموت من المقبولين أي المشاكل أي المصائب كنت بدي قل خلص علو عطاء من الله سبحانه وتعالى. إذا ما دام اللي يقدر ما دام يشرب رب العالمين فرصة قدر ربح الفرصة نادرة جدا نادرة شفت ولا سبب خلاف زدير مثلا نشرب بيك الفرصة خلاف لاش تونس ما الحياة كانت عايشة ديس هي الفرصة الوحيدة نروح سيسي الأخرت، لأن كلها مشينا حقائق لازم بعد كل خطة تتذكر سيسي ناس مش كده ديما أربع ديما عاد رجل كل شيء عادي الزهل بلا ما يدخل كذا قبسيتو مع المغريات مع الشهوات الدنيات كل شيء كم الإعلام كذا بديدو بالدنيا يخفل إبهام بين الحين والآخر من ضروري الواجب أي عاد لازم تفكر في هذه المواضيع. طبعا إنما الدس مروا إلى أمنا مريم عليه السلام تبي نحكي نروح من مريم عليه السلام يا ربي يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا، يعني لحظات لم يعني يسقط ربي سبحانه وتعالى عيسى عليه السلام تيروت من غير أب تلقى بين وراء كذا تقول القوس، يعني كيف تقابله؟ تقابل القوس ناس نوتني قال ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. هل يتمنى تمتني تقول عتوفتن جنس يعني أتفهم في سياقها ونقرأ بدل يعني من مريم عليه السلام طلب كن فوق الموت قبل ومر قبل ما يصير موري، يعني التلبي من الدليل اللي يتمنى الموت لا يعني قال لي تاني مش نعطي موت في يعني في ظرف سبحانه وتعالى يرزقس يعني هذا الصبي الوليد سيدنا عيسى عليه السلام من غير أب القوم سنسجر ستقول بالتالي أنت تقول عاد فتن أنت تقول عاد كذا يتصاري سيدنا شرع فتمنتي الموت. أدوا لمرء دائما إلى آيات موت الأشقياء، شنو آيات يعني خاشعة حقيقة مؤثرة يتمعن من عز تعاود يعني نذكر بها أنفسنا والسعيد كل خطط بنادم يعني السعيد يا ربي نجاي تكون من يعني من هؤلاء. الله سبحانه وتعالى كلا إذا بلغت التراقي يعني ترق وين عظام أعلى الصدر إذا نسمع من سن خسانة ثمان سن تراقي باش كتفهم النفس الشقي الله يصير أتوب بيسك تقول مقاتل التالي بسيف سنة طاودة تتفغ الروح السن. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق ماذا قيل من راق يعني أهل الصفاميس كذا يعني الدوشانس كذا تكلم في قلنا الراقي ده يعني الطبيب تكلم طبيب تكلم زي يعني تغتت كما رأينا يعني عن بعض الكبار الزعماء بعض الرؤساء كانت لحظات تثبت التليفونات بدات الأطباء جروا ناس من مختلف أنحاء العالم طيارة ضربت تسنتز ولكن خلاص بدات اللحظات سنجروا وينفعوا لحية باش نعزم النسات. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من وظن أنه الفراق برم سبحان الله يعني داود يكتب لحظات هذه السن اللي ندوليتي خلاص الشقي لحظات اللي تحسب لي خلاص يعني آخر عهده بالدنيا وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق يعني إذا نص مش قال هذا أتشاس بعضهم لو سقوا التفت الساق بالساق يعني سخوا كاع
خاطر ملي ديك لحظه حرجه جدا يتحسب لي خليفه قد النيت يتحسب لي ولي يقدم يقنشر هذا فرح حسيس لملاقاه الله تعالى سمي السلف كاع استخدم اللي فاهم لي سنه في تلك اللحظه والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يطمع. طبعا وصفته رجل ليس ودني عن السعداء وانما يستولى عن الاشقياء ولحظات موتهم. اذا تزداد سكرات الموت وتشتد على الشقي حتى تبلغ نفسه التراقي فيستيقن الفراق ومغادره الدنيا واهله من حوله يهرعون بالادويه وطلب الاطباء حتى تفيض نفسه الخبيثه لبارها وتدفي سقاه على بعضهما. طبعا تقولي هذه الصور والعياذ بالله نعوذ بالله تعالى من المس على هذه الميتة السيئة نسأل الله العافية أو الشعور الذي يعني عاد في الأرض فساد الصغير بمشي الغدد كم قتل من الناس لكن تم الله يصاب مشي تشوف والعياذ بالله 8 سنين ليك السلان شاب واللي يدروا ولا يموت والعياذ بالله. طبعا من الظلم ومن البغي ومن العدوان وقد أتوا بطبيب كي يعالجني ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني واشتد نزعي يعني يساوي اسمه شقيب الشاعر يستولى على الإنسان الشقي بالطريقة واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوى واستخرج الروح مني في تغرغرها وصار ريقي مريرا حين غرغرني. خلاص يا بسيس ما هي الرحظات يعني تفيض وحول بريئها أدي عدم لته بين القوتس بين الفامس بين الجيشس بين الريالس كل شيء يعني يتركه وراء ظهره. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا دائما أن نعتبر تبيان مشاهد موت الأشقياء. الله تعالى ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت وهذا التعبير هو التهويل والتشنيع والتفضيع اللي قشره السب واللي قشره يعني عظيم ورهيب جدا يتوضر بشيء ولو ترى كذا وكذا وكذا يعني كنت تحضر ذلك المشهد لرأيت شيئا جللا وعظيما. ولو ترى عندني يقول إذ الظالمون في غمرات الموت يعني أولين السعداء الغنية بين الناس وإنما الظالمون منهم الظالمون يعني الموت على غير توبة نصوح موت على غير تقوى موت على غير إيمان موت على الكفر وعلى الشرك في المعاصي. بقرا كنت السن بترقب في غمرات الموت. غمرات الموت يعني تحسي ديك الغمره سميتي حتى يغرق سميتي الله يسر تفهمني في دوابه كانه يعني قاعد من يغرق والعياذ بالله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكه باسطوا ايديهم يعني لحظات من نوع المعاس ملائكه العذاب لن يبسطون ايديهم بالعالمين نسب ايدي الى الملائكه الله اعلم بكيفيتها ولا تحدوا لي السنين في السنين ماشي تجي ولا الكيفية نبغي نسن الروح ماشي تشوف ذلك من عالم الغيب من عالم الغيب المطلق الذي لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم سمي نطور نفس الشقي تبد تعوق تشد تسق العنف كما كذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث يعني حديثه أن نفس المؤمن تسل كما تسل الشعرة من العجين يمكن زاد في العجين تنطف بكل سهولة. واما نفس الشقي اللي قاعد في معنى الحديث اللي قشره يخدم مسلو الماء مثلا كنت ضفته مني تبزج بحيث يعني مش كتبيتي يعني تحت بصعوبه وشده مش جاء في احدى احاديث النبي صلى الله عليه وسلم. المهم شهدنا والملائكه باسطوا ايديهم اخرجوا انفسكم بس اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن اياته تستكبرون. اسمه سوى السويد من العذاب وإن كان في الحقيقة أن الشقي والغافل العذاب يبدأ سد النت يتعاشى معيشة ضنك يتعاشى في مشاكل يتعاشى في رعب يتعاشى في خوف يتعاشى في كآبة يتعاشى في انقباض. اسم الله يصل العذاب الشقي وهو يبدأ بلحظات الموت فقط وإنما يبدأ من حياته الدنيا وإنما يشتد قاعد أنا عايش في مشاكل الدنيت وتبين ستنادي عاش في لحظات متبدنس تخيل أنا عاش في لحظات الموت وتبين ستنادي عاش في فترة البرزخ أنا عاش في فترة البرزخ وتبين سواء عاش في لحظة قيام الساعة لحظة قيام الساعة تخيل أنا أدرك في البعث أنا أدرك بالمحشر تدخل تبين ستنير أنا أدرك في قيام الساعة أنا أدرك جهنم ديما والعياذ بالله وأدها وأمر لا يقارن به أي عذاب يعني سلسلة من العذابات والعياذ بالله. اسمع الله يسر بلاد ما يفكر وجد العقل هذا الشيء بتيوي تزور إلى هذا المصير بس ولكن كثير من الناس ينتوي من سنسي فاسنسي يستفي ماس ليطفل لابس جهنم والعياذ بالله تدين المعاصي يعني ظاهرا وباطنا والعياذ بالله تقول لي تفكر في التوبه ولا تفكر هذه رجع ايمانس ولا يعني يؤنب ضميره ويصلح ما بذاته كلنا خطائين تزيد بنا الاقدام صح. القضيه اننا يجب ان نتوب وننيب ويعني
مش قرار صفى يمنى قبل لحظة الموت. وأما الغلطات كأن تجد غلطات صح، يعني الإنسان لا يصر ولا يتمادى على معصية الله سبحانه وتعالى. إذن إن للموت لسكرات وللقبر لظلمات وإن للنار لسفرات فاعمل قبل أن يقال قد مات. يعني كما يقول هذا الحكيم فاعمل قبل أن يقال قد مات. ده يتولى يعني إذا طلب بهذه الدنيا العمر تسكت الوقت أن الموت تسكت أجيال من بعدنا. إذا فلان قال يموت بطرحه اللي يموت في السنة الفلانية، يعني كما مش كان قال معروف بالنسبة لأمواتنا. دائما في سياق مش الله يعني آيات موت الأشقياء لاحظوا ونسير ربي في آية واحدة ولا في آيتين، وإنما يعدل لنا من الآيات. هم مش كده عبرة موعظة يعني كل خطرة من النبي تلاقى مع كل خطرة يعني تواجه هذه الآيات لكي يكون دائما على استعداد للقاء الله سبحانه وتعالى. لذلك يقول الله عز وجل في سورة الأنفال ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة، يعني الملائكة تتوفى الذين كفروا ليس المشركين الكفار يهود نصارى، يعني حتى المنافقين حتى العصاة كانت في الذين كفروا. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. ربي نقرر يكتب قصة صار في لحظات الموت أن الملائكة تسند والعياذ بالله استيتا أتوت يعني مش قال من وجهه أتوت نسيب القايم كذلك بالكتبية والعياذ بالله يضربون وجوههم وأدبارهم. هذه حقيقة تنصح عمري من الجمهوري، يعني أقول أن الموت من عالم الغيب وليس أبدا من عالم الشهادة. تلك صار دين الصغير ربنا تلك صار. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب، يعني بعدهم مباشرة سنتولى ذوقوا عذاب الحريق. يعني كما يقول العلماء أن فترة البرزخ يعني بنادم إلى تعذب قلحت شقي اسمه مرض قلحت من يموت والعياذ بالله وهو شقي وهو مغضوب عليه. مرض اللي يتعاشى العذاب أكيد يتيقن بأنه يعيش العذاب ولكن ليس عذابا جسديا. والصحة سنتهي تعذب كما يفهم بعض الناس تعذب في قبره يعني تسندز يعني وما بعض الحيات وكذا والعقارب لا واللي تعذب جسديا وإنما اللي تعذب نفسيا. نفس اسمه ربي سبحانه وتعالى إلى عالم الأشقياء. من يجلس هذا العالم وتسين غير ربي سبحانه وتعالى إلا يعذب مع الأشقياء تعذب نفسيا حتى تقوم الساعة لن تقدم تلك الأنفس تعود مرة أخرى إلى أجسادها. قاعد أجساد كلها تنسى ربي سبحانه وتعالى كل شيء. جميع الأموات يعني في القبور في المقابر تزوج بمعنى إذا النفوس زوجت بمعنى أتول مرة نفس النشاط في أجسادنا تتعاشى السيس لحظة تمتد أتفغ نفس أتزور ربي سبحانه وتعالى. لحظة البعث ماذا يحدث؟ تعود النفوس فتتزوج مرة أخرى بالأبدان. كل جلس أزر رب العالمين نفس السلطة وتقدم إلى جسده رغم المرايا من البشر. ده صار في لحظة البعث إما في جنة وإما في نار والعياذ بالله. إذن يقول الله تعالى يعني مش نقدر مرة من تعالى تعذب عذاب نفسي. في يوم القيامة خلاص عذاب جسدي والعياذ عذاب نفسي وجسدي قاعد نفس تعذب كذلك جسده يعذب وليس كما يقول بعض الفلاسفة شيء حتى ولا الآخرة ديما ليش يسوي يوم القيامة كذا قاعد يقول اليوم قاعد يقول عذاب نفسي ماشي بنادم تعذب ترجس مثلا يقول لك الحرب يقول لك يعني مشاهد مرعبة ولكن في الحقيقة يعني القرآن لا يعني مش قال يصدم هذه النظرية يفندها تماما. بنادم يوم القيامة اللي تعذب بالنفس وبالجسد كذلك يتنعم بالنفس وبالجسد بعض الشيء إن شاء الله يعني قحت سعيد يأذي رب العالمين النفس خلاص يعني يتنعم برؤية الأنبياء والملائكة والمرسلين أديجوا المعاصي في المحشر يزول الجنة ديما يتنعموا نعيما حقيقيا. مش نفهم بعض الفلاسفة. دائما نواصل في هذه آيات موت الأشقياء. الله تعالى فلولا إذا بلغت الحلقوم طول من التراقي ده مش من في أعلى الصدر إمارة تقول تجرجونتها حلقوم تجرجون. فلولا إذا بلغت الروح وبلغت النفس الحلقوم فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. لأن ربي يستوى معي مشرك كفار أشقياء كذا يعني يمدوش نسنش رب العالمين دليل يسعاش اللحظات كثير من اللحظات عاشت نتياع تخلت عاشت نس عاشت خاطر نركب ميد نسنت تنتهي خلاص ربي فكرت اللحظات تنتهي يعني أنت توض يعني أنفس أقربائكم إلى الحلقوم شتو لك تخزم لك في إسنسا وأنتم حينئذ تنظرون رجل ربي بعد مني ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. كيف هذا التراقب كيف نرى وأنتم تنظرون في نفس الوقت ولكن لا تبصرون. يعني يدعى الله دينا بأن النظر يعني النظر إلى الجسد بس حكي إبصار دني يعني الإبصار إلى الغيب. ربي قال سنك ترك من أمنيت ولك ترك من شو تتس
يعني يدول يعني جثة هامدة مصحون تركبون عليها في عالم الغيب. لما نسمى توفيق بين هاتين الآيتين وأنتم حينئذ تنظرون. يعني كتركم تتلقف كتركم يعني حشراتني سكراتني الغمراتني تفرجوا بعض المشاهد بس مثلا صار قد على وجه الحقيقة لا يعلم إلا الله سبحانه وتعالى. وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. رب العالمين قال مثلا كتنكرم الباع كتنكرم الحساب كتقارن ليش تيس الآخرات ليش تيس يوم القيامة صح يلا يعني قال ربي ميسوف غنروح عاود روح رتست مرة أخرى هتنجم تستطيعون هي اللي تلك التقنيت هتلاقي تطور طبي مثلا يرجع النفوس إلى أجسادها بعد أن تنزع بعد أن تنصرف طبعا يعني وتنجم فهموني غير رب سبحانه وتعالى. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. إما وإما. فأما إن كان من المقربين ربنا شو سميتها من شر. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. لحظات نبات إلى وحدي إذا من المقربين يقول يا ربي كذا فروح وريحان وجنة نعيم. يعني كل مناظر روائح زكية رائع كذلك روح يعني رحمة من الله سبحانه وتعالى وجنة نعيم يتعشى بوادر الجنة. ايش قال العلماء؟ يعني غير من تاني يركب بها الامارات اللي تفرج بعض المشاهد من الجنة. واما ان كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم ان هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. اسمه ود الخيال القشر المبالغ فيه وديك الاسطوره هوليوديه ايش قشر حقيقي يغل مد عشان تدخل كاع يغل مد زدغت عشان وهو مصير مصير الاولين والاخرين. شنو قال في المقابر من شيء احد موتانا بتنقر ان لله وانا اليه راجعون هذا مصير الاولين والاخرين. اذا كذلك في سوره المؤمنون دائما يعني في سياق هذه الايات الله سبحانه وتعالى حتى اذا اخذنا مترفيهم بالعذاب اذا هم يشعرون. حتى اذا اخذنا مترفيهم بالعذاب العذاب وعذاب الموت عذاب الموت ربي قرر لحظات نتزقر يجأر بمعنى يصرخ صراخا شديدا مع طرب والإلحاح يتلحى يقعد يغتي يا بدت معايا يا بدت تجم لكن يجأر طبعا خشت الملائكة من جد الملائكة صغير بالعدد نزل قاعد بدنا كلنا ندور الغفص وتنجم قوة ضعيفة لا يستطيع أن يواجه الملائكة الملائكة وش يصير بك الخليقيات يعني لا يعلمها إلا هو سبحانه وتعالى. جعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع حمل الدبان بلاد مني متر ونص مترتين تدي جسد الملائكة ثم يتذكر حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. تسين رب سبحانه وتعالى لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. خلاص رب سبحانه ويتزقى معه كنت زقيت قبل كنت سخنت سيجي قبل خلاص فرق صحيح زقي دي مرة لا تجأروا اليوم. يعني السوء هو مزقى السوء خلاص السوء العذاب السوء للدمار والعياذ لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون. لأن ربي خلاص بيقوم غير في الحجة كنت عايش قاعد دويت وش نبها وش سقطفة وش ديروا وش وعظان وش الصران وتسليك موعظات تغنيني ظلمها بصح كلش سوغاش يعني قمت عليك الحجة كلش لك تسنت يعني خلاص ربي شتي تفوزك يعني وأنت الذي أوصلت نفسك إلى هذه النهاية المشؤومة. رب سبحانه وتعالى كانت آيات تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون إلى آخر الآيات. دائما في سورة المؤمنون الله سبحانه وتعالى يعني دائما ينقرأ الأشكالية بالدقة على لحظات النزع لحظات فراق النفسي للجسد. الله سبحانه وتعالى حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي يرجعون كعب يلقى الشقي يطلب رب العالمين آتينا بالجنة بس يمشي يا ربي كتبوا تتولد بالضبط لعلو الترقيل لعلو تصفي لعلو الترينوسيتو لعلو الترقيل المضارب يطلب زمنا يسيرا فقط حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت. سين يا رب العالمين الري هذه عاد يعني أصلحوا ما فات من أمر قاعد تريقي لغد عاد شنو ترجع في الدوسي لعلي أعمل صالحا فيما تركت ولكن كل الناس رب سبحانه وتعالى كلا زمان تيقن كاع جميع الأشكال فرعون وهامان وقارون لحظات تمتد وكلنا نور وكل ضمن ناصر بيت مير كل الناس رب العالمين كلا ليش كلاسي كل اسمه الرضع والزجر ولا كلا اسمه السوية والكلمة فهم والتعاود ولا كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعث. الكلمة هو قائلها ما هي هذه الكلمة؟ يعني أنه كل حد ميوض أجل السوري لا يستخدمون ساعة ولا يستخدم تقدم ولا دقيقة ويتوخر ولا دقيقة. هذه الكلمة التي قالها الله سبحانه وتعالى ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعث. إذن لا يسأل الشقي في لحظات موته زمنا طويلا حتى يصلح ما فات من أمره
بل يقول أخرني إلى أجل قريب. وهذا دليل على أن أي واحد منا يستطيع إصلاح نفسه في زمن وليد. أروع علما قرأت في هذا الموضوع، موضوع الموت. يعني قال العلماء ما دام الشقي لحظات انت تقع إن رب سبحانه وتعالى. ولو ترى في سورة إبراهيم عليه السلام فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أروع لفتة مش سمعتها في هذا، إنش ما دام الشقي يطلب ربي يشد الأجل قريب. يعني سوش كتير متغير طبعا مش كان يريق لي منسي شوني أكبر دليل بأنه أشياء كيش ما أدري الغيماني كيش ما أصلح نفسي في زمن وجيز يسرشوس اسمه وكاذب. يعني أي إنسان أي واحد منا أديش ما ديري بلمس في وقت وجيز جدا. استنباطا من هذا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. مش النظام إن شاء الله. إذا إن شاء الله نختم عند هذا بما الدير طبعا يعني الدير ديس أشواط إن شاء الله في هذا الموضوع. نسيو إن شاء الله الحسد لسن بإذن الله تعالى عن حسن الخاتمة وسوء الخاتمة. بدينا اسمت تمتد رب سبحانه وتعالى يختم أساس الخير، كيف يختم للإنسان بالخير وكذلك كيف يختم للإنسان بالشقاء والعياذ بالله. بعدين ننظر مباشرة إلى تفاصيل الموت، تفاصيل السنة من تكفين ومن صلاة عليه ومن تقريم سيرين من كذا. أنا عاش بالسين يعني هذه اللحظات المؤثرة مش تقشر قاعد درس زوا قاعد درس تقريم سيرين قاعد درس يعني تغسل أجسادنا. ولكن بشكل العلماء الربانيين بها يستطيع أي مغسل أن يغسل بدنك ولكن لا يستطيع أي أحد منهم أن يغسل قلبك. أي مغسلة نجم أشي السير تصحتش يعني يعطرك أشي البخور كذا بس من نجم أشي السير دول تشوف تلك اللحظة يعني بالتالي نادم راح يصير ويصير من تولس الدنيا مسير نجم الجنة الحالي. إذا إن شاء الله حتى لا أطلع على الإخوان الكرام إن شاء الله ماذا أدو نفسي إلى البداية دائما يعني نذكر بعضنا بإخواننا الذين توفاهم الله سبحانه وتعالى. يعني ريت على نفسي إن شاء الله في نهاية كل حصة أنفكر يعني بعضنا استوت نغلا فارقناهم في يعني في السنة الأخيرة تقريبا عمود أزغت يعني في الأحداث بعضهم في الأحداث يعني وبعضهم تقريبا بس قبل شهرين وثلاثة قبل المهم قاعد يموت في الآونة الأخيرة أساتذة يعني وشباب في العمر. أنت رب سبحانه وتعالى طبعا في كل لحظة نستغل هذه اللحظات المشرقة والإيمانية بس نزودهم بالخير وبالدعوات الصالحة يعني وكذلك الرحمات ونسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا به شديك إحياء يعني تريح أقوالوس حلقة من الحلقات تغير يحديني في ذلك المكان تغير دائما لقي بعد الصلاة يعني بين مارو يعني الأخ يحيى فخر بين تريد أن تستحضري مارو في هذه اللحظات بين إلا دي جديد أمر خلاص قد فني وقد بني شرح حقيقة مؤثر. بدي أحد لما يتذكر بالموت فلن تنفعه أي موعظة فعلا يعني بدي أحد الله يصير وتزعزع يعني لحظات تمتد وكذلك تذكرة الموت وآيات الموت الله يصير العياذ نعوذ بالله من قساوة القلوب. إذا آخرهم يعني أساتذتنا أستاذ رشيد المنجا والأستاذ يعني عبد الرحمن المصطفى نطلب رب سبحانه وتعالى أن يجمعنا به في جنة الخلد إن شاء الله. قاعد أقول أن نلقى إن شاء الله مع في جنة الخلد على سورة القرآن يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وهذه البضاعة وهذه هي تأشيرة دخول الجنة القلب السليم والقلب والصحيفة البيضاء. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابي إني ظننت إني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. جزاكم الله خير ولازال إن شاء الله بالحديث بقية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.